السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. أهلا وسهلا بكم في هذا الفيديو التاسع واللي غنخدمو فيه التمرين الأول والثاني اللي متعلقين بالشيمي جينيرال. بالنسبة للتمرين الأول غيكون على الجزء اللي متعلق بالاتوميستيك، والتمرين الثاني غيكون على الجزء اللي متعلق بلي سوليسيون أكوز. إذا هنا في التمرين الأول قالك لوكيل دي زيشونتيون سويفون كونتين لو بلو دو فير. عطاونا هنا 4 ديال لي زيشونتيون، والمطلوب هو اننا نعرفو اين وحده فيهم بزاف ديال عنصر الحديد. باش نعرفو غنحسبو في كل حاله ونشوفو القيم ونديرو مقارنه باش نعرفو اين وحده فيها بزاف ديال لو فيها. اذا في الجواب بالنسبه للحاله الاولى عندنا 0.2 مول دو اف او دو اس او 4 كوريسبوند 0.4 مول داتوم دو فير. يعني هزينا هاد القيمه وضربناها في جوج حيت عندنا جوج ديال اف او، وبالتالي عطات لنا 0.4 مول. الحالة الثانية عندنا 20 غرام دو فير كوريسبوند انت تساوي لاماس على لاماس مولير ديال اف او. علاش؟ حيت عندنا لاماس عطاونا الكتلة، وبالتالي غنستعملو العلاقة ديال كمية المادة، وعندنا لاماس مولير ديال الحديد هي 56، وبالتالي غنديرو انت تساوي 20 على 56 تساوي 0.357 مول داتوم دو فير. الحالة الثالثة عندنا 2.5 في 10 أس 23 أطوم دو فير كوريسبوند à 0.415 مول داتوم دو فير. يعني هزينا هاد القيمة وحسبناها وعطات لنا 0.415. الحالة الثالثة 0.3 مول داتوم دو فير و 0.3 مول داتوم دو فير، يعني نفس القيمة نفسها في الحالة الثالثة. في هاد الحالة الرابعة تنلاحظو بلي هاد القيمة هي أكبر من هاد الثلاثة ديال الحالات، وبالتالي سي سو ديرنيي إشانتيون كي كونتيني لو بلي دو فير. يعني هاد الأخيرة هي اللي تتكون يعني أكثر تتكون من لو فير، من الحديد. السؤال الثاني combien y a-t-il d'atomes de mol et de molécules dans 2 grammes de dihydrogène H2 à la température ambiante. يعني عطاونا هنا واحد الكتلة ديال ديهيدروجين H2، والمطلوب هو اننا نحسبو لي زاتوم دو مول وايضا الجزيئات اللي كاينين في هاد الكميه. خاصنا بعدا نعرفو الكتله الموليه ديال الهيدروجين، من بعد نطبقو العلاقه ديال كميه الماده باش يمكن لينا نجاوبو على هاد السؤال. اذا عندنا لا ماس مولير ديال الهيدروجين هي 1 غرام في المول موان زان. نومبر دو مول تتساوي العلاقه ديال كميه الماده اللي هي ان تتساوي لا ماس على لا ماس مولير. عندنا لا ماس عطاوها لينا في المعطيات اللي هي 2 غرام. لا ماس مولير ديال الهيدروجين هي 1، وبالتالي غنديرو ان تتساوي 2 على 2. علاش درنا 2 على 2 على 2؟ حيت عندنا 2 ذرات ديال الهيدروجين ضربناها في 1 عطات لينا 2. بالنسبه للجوج اللي كاينه في البسط هي ديال هاد لا ماس، وبالتالي غتعطينا 1 مول دو موليكول. غنهزو هاد القيمه تنضربوها في عدد افوكادرو باش تعطي لينا عدد الجزيئات لي موليكول. ايضا تنهزو 2 تنضربوها في عدد افوكادرو حيت عندنا 2 ذرات هيدروجين باش نحصلو على لي زاتوم دو اش. السؤال الثالث ان échantillon d'oxyde de cuivre CuO a une masse M تساوي 1.59 غرام. combien y a-t-il de moles et de molécules de CuO et d'atomes de Cu et de O dans ces échantillons؟ عطاونا هنا واحد الكتلة ديال أكسيد دو كويفر اللي هي 1.59 غرام. المطلوب هو أننا نعرفو المولات وكذلك لي موليكول ديال هاد CuO، وكذلك نعرفو عدد الذرات ديال Cu وديال الأكسجين اللي كاينين في هاد ليشانتيون. إذا باش نعرفو عدد المولات ديال CuO، النومبر دو مول دو CuO تساوي العلاقة، تنستعملو العلاقة ديال كمية المادة لاماس على لاماس مولير ديال CuO. عندنا في هاد لاماس مولير يعني غنديرو لاماس مولير ديال Cu وديال أكسجين، وبالتالي غنديرو لاماس اللي عندنا في المعطيات اللي هي 1.59. عندنا لاماس مولير ديال Cu اللي هي 63.54
بلس لا ماس مولير ديال الأكسجين اللي هي 16 تتعطينا 0.01999 مول. باش نعرفو عدد الجزيئات ديال CuO تنديرو تتساوي نيت لا ماس على لا ماس مولير ديال Cu، تنديرو إن تتساوي 0.12 في 10 موليكول، يعني باش نعرفو عدد الجزيئات. باش نعرفو عدد الذرات، يعني عدد ديال Cu وديال الأكسجين، تنديرو يعني نفس القيمة اللي خرجت لينا هي إن تتساوي 0.12 في 10 أطوم. السؤال الرابع قالك parmi les structures électroniques suivantes, quelles sont celles qui ne respectent pas les règles de remplissage expliquées. عطاونا هنا 7 ديال لي ستركتور الكترونيك، والمطلوب هو اننا نحددو هادوك اللي ما تيخضعوش لي ريغل دو رومبليساج، يعني لي ريغل اللي شفنا في الدرس، ريغل دو بولي، ريغل دو كليشكوفسكي. اذا نشوفوا الحالات اللي هما خاطئه وما تيخضعوش لهاد القواعد. نهزو مثلا ديال الحاله ا، عندنا لاكاز الاولى اللي متعلقه بالاوربيتال اس، عندنا 3 ديال لي كاز اللي متعلقين بالاوربيتال بي. عندنا مثلا نديرو مثلا الزد ديال واحد الجزيئه اللي هو تساوي 4، نطبقو عليه هاد الستركتور الكترونيك، غتخرج لينا 2 2 بي، يعني هادي لاكوش دو فالونس. اس تتهز 2، بي هنا غنديرو 2 فقط حيت غنحصلو على 4. اذا الى جينا لهنا بالنسبه لاكاز الاولى ديال اس تتهز 2 كما شفنا، يعني الطريقه ديال وضع هاد الاسهم فهي خاطئه، حيت قلنا دائما واحد السهم تيكون طالع الثاني تيكون نازل. اذا في هاد لاكاز كاملين طلعوا الاسهم، وبالتالي عندنا خطا هنا. بالنسبه لهذه صحيحه، عندنا 2 ديال لي زيليكترون دو فالونس في بي في دو بي، يعني صحيحه بالنسبه لهذه خطا، وبالتالي هاد البنيه كاملها خطا. نهزو مثال تاني مثلا ديال اف مثلا عندنا لوربيتال لاكاز ديال لوربيتال اس، 3 ديال لي كاز ديال بي، وعندنا 5 ديال دي. اذا الا تنشوفو هنا عاوتاني التموضع ديال هاد الاسهم، حيت قلنا ملي غنصنفو لي زيليكترون دو فالونس خاصنا بعدا نطلعو الاسهم كاملين في الخانات كاملين، عاد الا بقى لينا شي حاجه نرجعو عاوتاني ننزلو الاسهم. هنا يعني نزلو الاسهم قبل ما يعمرو هاد الخانات، وبالتالي هذه مباشره لا ستركتور فو، يعني خاطئه، ستركتور الكترونيك خاطئه. اذا في الجواب بالنسبه ل عندنا ايطا انيكزاكت كما شفنا، il faut que les 2 spins soient opposés règle de Pauli، يعني تما تنطبقوا القاعده ديال بولي. الحاله ب عندنا ليطا فوندامونتال، سي ليطا اكزيسيتي، ايضا دي عندنا ليطا فوندامونتال وعندنا ايطا اكزيسيتي. اف عندنا ايطا انيكزاكت كما شفنا، يعني خاطئه. لو ريغل دو هاند اي دو برانسيب دو بولي نو سون با ريسبكتي، يعني ما كانش تطبيق ديال قاعده هاند و لو برانسيب ديال لو بولي. بالنسبه للحاله الاخيره هي ايطا فوندامونتال. دابا غنمشيو للتمرين الثاني اللي متعلق قلنا بلي السوليسيون اكوز. On dissout 1,71 g de sulfate d'aluminium AL2SO4 3 donne de l'eau déminéralisée de façon à obtenir 500 ml de solution. La question الأولى calculer la concentration de la solution ainsi préparée. La question الثانية on déduire la concentration en ion Al3+ et SO4-. إذا هنا في هاد السؤال الأول من هاد التمرين، في المعطيات قال لك قمنا بتفكيك واحد الكمية ديال السلفات الألمنيوم اللي هي 1,71 غرام في الماء، يعني في واحد الكمية اللي هي 500 مليلتر، يعني في واحد المحلول اللي هو
الماء، يعني قمنا بتفكيك هذه الكمية في الماء. السؤال الأول المطلوب هو نحسب التركيز ديال المحلول الذي تم تحضيره. السؤال الثاني قال لك نحددو التراكيز ديال الأيونات Al3+ و SO4-. إذا في التصحيح la concentration molaire C de la solution préparée تنطبقو العلاقة ديال التركيز في هاد الحالة هي C تساوي لا ماس على لا ماس مولير على لو فوليوم في. لا ماس مولير يعني ديال Al2SO4 exprimé en grammes par mol، يعني التعبير ديال الوحدة ديال لا ماس مولير الغرام على المول. غنديرو التطبيق العددي سي تساوي لا ماس اللي عندنا في المعطيات 1.71 على لا ماس مولير 342 على الحجم اللي عندنا اللي هو 500 ولكن بالمليليتر، غنضربوه في 10⁻³ باش نحولوه للليتر، وبالتالي غتخرج لنا القيمة ام تساوي 2 في 27 بلس بين قوسين 32 بلس 4 في 16 في 3 تتعطي 342 غرام على المول، وبالتالي التركيز هو تساوي 0.01 مول على اللتر. بالنسبة للتراكيز ديال الأيونات Al3+ و SO4-، عندنا Al3+ تساوي 2C. علاش؟ حيت عندنا جوج ديال Al، وبالتالي عندي 2C تساوي 2.02 مول على اللتر. بالنسبة ل SO4-، عندنا 3، غنديرو SO4- التركيز تساوي 3 في C تساوي 0.3 مول باغ لتر. السؤال الثاني قال لك calculer la masse du sulfate de cuivre CuSO4 5H2O nécessaire pour préparer 100 ml d'une solution 0.1 مول في اللتر موزع. الجزء الثاني quel volume faut-il prélever de cette solution pour préparer 200 ml d'une solution de concentration 10⁻³ m. يعني هاد السؤال الثاني مقسم لجوج ديال الأجزاء. في الجزء الأول المطلوب أننا نحسبو الكتلة ديال السلفات دو كويفر اللي هي ضرورية باش نحضرو واحد الحجم اللي هو 100 مليلتر ديال المحلول اللي معرف بالتركيز 0.1. الجزء الثاني من السؤال الثاني مطلوب أننا نعطيو الحجم اللي هو مأخوذ من المحلول السابق باش يمكن لينا نحضرو واحد الحجم اللي هو 200 مليلتر ديال واحد المحلول اللي معرف بالتركيز 10⁻³. الجواب الكتلة ديال السلفات دو كويفر نستعملو العلاقة اللي هي تتجمع بين التركيز ولا ماس مولير والحجم، يعني ام تساوي سي في ام في في. لا ماس مولير ديال السلفات دو كويفر عندنا هي ام تساوي المجموع ديال لي ماس مولير ديال الذرات اللي كاينين في هاد السلفات دو كويفر، يعني عندنا 3.5 بلس 32 بلس 16 في 4 بلس 5 في 18 تتعطي 249.5 غرام على المول. نديرو التطبيق العددي لهاد العلاقة، غتخرج لينا ام تساوي 0.1 في 10⁻³ 249.5 تساوي 2.495 غرام. À partir de la relation de dilution C initial V initial تساوي C final في V final. هاد العلاقة تتجبد انطلاقا من الجدول الوصفي، يعني التركيز البدئي في الحجم البدئي تساوي التركيز النهائي في الحجم النهائي. حنا تيهمنا الحجم البدئي V initial تساوي C final في V final على C initial. التطبيق العددي غتخرج لنا 2 مليلتر. السؤال الثالث préparer une solution d'acide chlorhydrique en phase barbotée dans 1.5 litre d'eau. Le gaz chlorure d'hydrogène contenu dans un récipient de 17 litres à la pression de 1.8 atmosphère et de la température de 25 degrés Celsius. يعني هنا قال لك قمنا بتحضير واحد المحلول ديال حمض الكلوريدريك في واحد الحجم اللي هو 1.5 لتر ديال الماء. لو غاز كلورور ديدروجين كونتيني دون زان ريسيبين هو الوعاء اللي الحجم ديالو 17 لتر
تميز بواحد الضغط اللي هو 1.0 أتموسفير، 1.8 أتموسفير، وفي واحد درجة حرارة اللي هي 25 دوغري سيليسيوس. يليك هنا لا توتاليتي دو غاز اي ديسوت اون سوليسيون، يعني الغاز تفتت في المحلول كليا. On considère que la dissolution du gaz ne change pas le volume de la solution. يعني والمعروف أن التفكك ديال هاد الغاز اللي قلنا في المحلول هو ما تأثرش دائما ولا ما تغيرش الحجم ديال المحلول. المطلوب هو أننا نحددو لا كونسونطراسيون مولير ديال حمض الكلوريدريك في المحلول المحضر. إذا عندنا غاز HCl اللي هو حمض الكلوريدريك هو غاز بارفي، ولا كونتيتي يعني الكمية المتفتتة تنجبدوها انطلاقا من العلاقة ديال الغازات الكاملة اللي هي بيف في تتساوي ان اغتي. حنا تدهمنا ان، وبالتالي تنديرو ان، تنرجعو للطرف الاخر تنديرو ان تتساوي بيف في على اغتي، تنقومو بالتعويض تخرج لنا القيمة 1.252 مول. وبالتالي لا توتاليتي دو غاز اي دو سيت دون 1.5 لتر دو، تنديرو العلاقة ديال التركيز المولي اللي هي سي تتساوي ان على في، تعطينا القيمة 1.252 على 1.5 تعطي 0.834 مول على لتر. السؤال الرابع: on mélange 200 مليلتر de solution d'acide chlorhydrique دو لا كونسونطراسيون C1 تتساوي 0.1 مول في لتر موان 1 et 500 مليلتر de solution d'acide chlorhydrique دو لا كونسونطراسيون C2 تتساوي 0.05 مول في لتر موان 1. المطلوب هو أننا نحددو التركيز ديال المحلول اللي حضرناه. إذا باش نجاوبو على السؤال خاصنا نعرفو في توتال يعني الحجم الكلي ديال المحلول المحضر، وأيضا نعرفو كمية المادة الكلية. بالنسبة لفي توتال تتساوي الحجم ديال المحلول الأول زائد الحجم ديال المحلول الثاني اللي هو 200 بلس 500 تعطي 700 مليلتر. أيضا كمية المادة الكلية كمية المادة ديال المحلول الأول زائد كمية المادة ديال المحلول الثاني. ديال المحلول الأول هي C1 في V1، وديال المحلول الثاني هي C2 في V2. وبالتالي إن توتال تنعوض القيم تعطي 0.065. وبالتالي التركيز ديال المحلول المحضر المحلول الكلي هو C تتساوي إن تي توتال على في فينال تتساوي 0.065 على 0.700 تعطي 0.093 مول على لتر.